يو دشيت. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا اليوم الطيب، يوم السبت 25 أو 26 يوليوز 2020 على حسب المنطقة التي يوجد بها المشاهد. الإخوان، هذه الحلقة هذه بإذن الله سوف نتكلم عن تبسيط أو أبجدية الإسقاط النجمي. فهذه الحلقة الإخوان بإذن الله غادي تكون واحد الحلقة للمبتدئين جدا في الإسقاط النجمي، وفي نفس الوقت للمتطورين جدا في الإسقاط النجمي. وبإذن الله إن شاء الله سوف نحاول أن ندمج علوم النفس ديال التي تتكلم عن التخيل ومسائل بحال هذا القبيل والتنويم المغناطيسي، أشياء من هذا القبيل. وهذا يمكن أن نسميه هذا الغموض على الإسقاط النجمي، ولا هل الإسقاط النجمي واش هو سحر؟ هل الإسقاط النجمي واش هو ليس واقع؟ واش هذا الإسقاط النجمي؟ فالإخوان، في هذه الحلقة إن شاء الله سوف نكشف المكتوم عن هذه الأسرار. فالإخوان، باش سنبدأ إن شاء الله واحد الشيء جد مهم، هو التخيل، الخيال. فالإخوان، في علوم النفس ولا في المنطق البسيط، عندما الإنسان يتخيل فكرة ما، فهذه الفكرة عندها خصائص الصورة. بحال الإنسان عندما يتفرج في التلفاز، عندما تتفرج يا أخي في التلفاز، ففي الخمسينات كان التلفاز فيه الأسود والأبيض. حاليا ولا في التسعينات كان التلفاز فيه الألوان. دابا في هذا العصر هذا في 2020 بداك النظاظر مثلا تسموا النظارات VR فيرتشوال رياليتي، ولا الحقيقة نعتبروها الوهمية. فليس فقط بالأبيض والأسود، ولكن عندما الإنسان يرتدي تلك النظارات فيصبح يعيش مثل أننا أتكلم معكم في هذه المنطقة، يعني أصبح ممثل في ذاك الفيلم، ليس فقط مشاهد بالأبيض والأسود ولا مشاهد بالألوان، بل أنا في هذا الفيلم، المشاهد يولي في الفيلم. يعني هذو هما الخصائص ديال هذه الصورة ولا هذا الخيال، ليس فقط أسود وأبيض ولا بالألوان، ولا واش هي الصورة متحركة بحال شارلي شابلان ومتقطعة، ولا واحد الصورة نقدروا سريعة ولا بطيئة، ولكن تكون هناك تسمى لي موداليتي ولا ساموداليتيز في البي ان ال NLP، البرمجة اللغوية العصبية. إلا الإخوان بغيتوا تعرفوا أكثر على الخصائص ديال الصورة ولا الخصائص ديال السمع ولا ديال الإحساس، ولا تسموا VAK، يعني الفيزيوال يعني البصري، A هي الأوديتيف يعني السمعي، والكي هي الكينيستيتيك هي الحسي. فكل نعتبره موداليتي هذه تسمى سوب موداليتي، يعني واحد ما تحت الموداليتي. لي موداليتي باللغه الفرنسيه ولا الانجليزيه هما السمع والبصر والاحساس. هادو تيتسمى زعما واحد الشيء ادق فهاد الموداليتي، ساب موداليتي. يعني مثلا بالنسبه للبصر عنده خصائص، واش بالابيض والاسود، واش متحرك، واش بعيده، واش قريبه، واش بانوراميك، هل هي بانوراميك. وحول ما امكن نتكلم ان شاء الله في الحلقه بلغه عربيه فصحى لكل الاخوان المستمعين. واش هي بانوراميك بحال مثلا VR، نقول واش انت فاعل في ذاك التجربه ولا فقط مشاهد، ما يسمى باللغه الانجليزيه الفيرست بوزيشن والثيرد بوزيشن. الا كنتي في المكان الاول يعني تكون بحال بطل الفيلم، اما الا كنتي مشاهد فهذاك تسمى ديسوسي، يعني لست في بدنك لكن خارج بدنك. فالاخوان، هنا علاش تكلمت الاخوان بالضبط على هذه علوم النفس؟ حتى نتكلموا على الاسقاط النجمي. باش نقولوا الاسقاط النجمي، الانسان تيكون هو ممثل في ذاك الفيلم، فاعل في ذاك الفيلم، في التجربه هذه. ليس فقط انه يتخيل، ولا ان ذاك الخيال عنده ليس دقيق الابيض والاسود، ولا عنده واحد الخيال، ولكن تكون عايش في ذاك التجربه. وعندما الانسان يكون عايش في التجربه، هذا الفي اي كي نسميوه فيزوال اوديتيف كينيستيتيك، يعني البصري السمعي والحسي، تيكون منغمس في الجهاز العصبي ديالنا. باش نقولوا منغمس في الجهاز العصبي ديالنا، يعني كاين واحد نقدروا نقولوا واحد
الرياكسيون، يعني كاين واحد تحفيز في الجسد ديالنا، يعني تولي حقيقه ليس فقط خيال. وباش تنقولوا حقيقه، حنايا في هاد كما تنقولوا في علوم النفس، الانسان اذا كانت عنده واحد الفكره واضحه جدا فتصبح حقيقه. ففي الاسقاط النجمي الاخوان هي مثل انك دير هذوك نظارات في ار، فيرتشوال رياليتي، هذوك نظارات ديال الحقيقه الوهميه. والانسان باش يجرب داك الفيك، يعني داك التجربه بالنظر والبصر والحس، فتتولد فيه هاد الاحاسيس ولا هاد المعتقدات بواحد الشكل قوي جدا، ليس فقط فكره مشوشه ولا، يعني تولي حقيقه قويه جدا. وكما اقول وقلت في حلقات سابقه، فكلما كانت هذيك لا كاليتي، يعني داك الميزه ديال داك التجربه بهاد الساب موداليتيز، يعني بهاد الخصائص ديال التجربه، عندما تكون دقيقه جدا نقدر فهاد التجربه الاسقاط النجمي مثلا الا شميت هاد الزهره ما تيبقاش غير الفي اي كي، نقدروا ندخلوا حتى تسمى الاولفاكتيف، يعني الشم والذوق، يعني التجربه تصبح قويه جدا، يعني تتولي حقيقه بالنسبه لهذاك الشخص الذي يجرب هذه التجربه ديال نسميوه، ما نسميوش اسقاط نجمي، نسميوه حتى تنويم مغناطيسي، بواحد نعتبروه واحد الخيال قوي جدا، لدرجه ان الانسان تولي نعتبروه منفصل على هذا الجسم المادي ديالو وعايش بالنفس ديالو، هذا النفس ديالنا في واحد نعتبروه حلم. فاخي المشاهد، فاسبق لك انك حلمتي وعرفتي ان راسك كتحلم، يعني انت في واحد الحلم وتعرف نفسك انك تحلم. فهذا هو تقريبا الاسقاط النجمي. فهاد عمليه الاسقاط النجمي الانسان اذا قدر تمكن ان يقوم بها بواحد الوعي ويخدم يستعمل هاد الفي اي كي اولفاكتيف جوستاتيف، يعني يستعمل جميع الحواس ديالو بواحد الطريقه دقيقه جدا، فكما اسميه ليس ما تيصبحش فقط اسقاط نجمي، ولا بعض الحالات تسمى اسقاط روحي ولا اسقاط نيرفاني. فداك التجربه تتولي تصبح نقدروا نقولوا غنيه جدا، نعتبروا بالخصائص الدقيقه ديك التجربه، وتتولي نقدروا نقولوا تصبح قابله جدا للجذب، لا تصبح بحال الحقيقه. مثلا الانسان في علوم النفس تيتخيل واحد باغي يدير واحد مشروع، وهذا المشروع الاخوان خاصو يشوف كاع نقدروا كل الخصائص هذا المشروع، في اين منطقه غادي يقوم بهذا المشروع هذا، ما هو الميزانيه، مع من، يعني هادو كاملين تيتسموا هادو واحد الخصائص وواحد لي ديتاي اللي خاصو يتخيلوا بواحد الشكل دقيق. فإلا كان الانسان تيتخيل واحد المشروع ولا واحد الهدف ولا باغي يحيد مثلا واحد العاده سيئه، ولا الا كان هاد الخيال ديالو مضبب، كما تنقولوا مضبب يعني بالابيض والاسود. علاش مضبب الاخوان في السب موداليتي، يعني في الخصائص؟ حيت ما عندوش الجواب لبعض الاسئله. مثلا انا باغي ندير مشروع، ما عنديش الجواب على مثلا الميزانيه ديالي، فعندما اتخيل هذا الهدف ديالي مثلا غادي نلاحظوا ابيض واسود، لكن في الوقت لانني غادي نعرف الميزانيه ديالي بشكل دقيق، هذا غير مثال الاخوان، فداك الخيال ما غاديش يبقى ابيض واسود، يقدر يولي بالالوان، يقدر يولي بانوراميك. علاش؟ حيت عندي الجواب على داك الخيال، عندي واحد الدقه نعتبروها في التجربه، فالتجربه تتولي واضحه. فهمتوا الاخوان؟ فالاسقاط النجمي الاخوان حنا ما شغلناش تسمى في المحتوى، فالتجربه بحد ذاتها الا كانت فيفيد، يعني الا كانت عندها واحد الخصائص واضحه جدا، فتصبح قابله للتحقيق من دون معرفه المحتوى. يعني كما قلت ماشي بالضروره تعرف الميزانيه ديالك، حيت الاخوان اذا درتو الاسقاط النجمي ولا الاسقاط الروحي كما تنقول الاسقاط النيرفاني، وكانت هذيك التجربه غامي فيه خصائص جد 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 واضحه، فالميزانيه كتجي بوحديتها مثلا. هذا هو الجذب. علاش؟ حيت التجربه واضحه، بحال تتهاكي الماتريكس. هذه هي هاو تو هاك ذا ماتريكس، يعني تجي بالمقلوب. انت ماشي مهم المحتوى،
ماشي مهم الحقيقه الماديه في هذا البعد هذا. فالحقيقه العاطفيه مثلا عندك هذه ليموسيون كبيره جدا لتحقيق ذاك الهدف، فالحلول تتلقى. ولكن باش تكون هاد حس العالم النجمي هو العالم ديال لي زيموسيون، العالم الروحي هذاك واحد التجربه اكبر اكثر قوه من العالم. يعني ماشي مهم المحتوى، هذيك ليموسيون تجذب. يعني الانسان باش يقدر انه يتخيل في هذا الاسقاط النجمي، نقدروا نقولوا هاد الهدف ديالو كما بغى يكون. باش نقول الهدف ماشي فقط تقدر اي حاجه في الاسقاط النجمي رغم انها مستحيله الى درجه المعجزه. كما قلت في واحد الفيديو ديال البارح بلغه دارجه، هذا الفيديو تاعهم نديرها بلغه عربيه فصحى ما امكن. وتنعتذر من هذا المنبر كاع اخوتي العرب اللي بدل الحالات ما تنهضرش بلغه عربيه فصحى في الفيديو كامل، على الرغم ان اللغه الدارجه المغربيه اصبحت شيئا ما مفهومه. ففهمتوني اخوتي العرب؟ فكاين تساؤلات. انا متاكد ان السيد المشاهد والسيدتي المشاهد عندها تساؤلات. ماذا ساقول هذا الاسقاط النجمي؟ كيف اقوم بهذا الاسقاط النجمي؟ نقدروا نقولوا لماذا الا تخيلت هاد كما تقولها داشيت التجربه هذه بواحد الطريقه واضحه جدا. ماشي مهم معرفه الاشياء المنطقيه في العالم المادي، مثلا الميزانيه، اين، كيف، مع من، متى. هاد الاسئله ليست مهمه حتى تولي تصبح تعمل في مستويات نعتبرهم مستويات الغيب، مستويات الجن، بحال العفريت. تولي بحال العفريت، هو الاسقاط النجمي. تولي تخدم، تصبح تعمل بفيزياء لا علاقه مع المنطق المادي. فهمتوا الاخوان شنو بغيت نقول لكم في هذه الحلقه هذه؟ فهي بكل بساطه الاخوان الاسقاط النجمي هذا هو بكل بساطه. فاحنا كاملين نديروا الاسقاط النجمي تنحلموا، لا نتذكر الاحلام ديالنا. بعض الحالات نكون في الحلم نعرفوا اننا تنحلموا، لكن ما نستافدوش من هذه القوه ديال ذاك العالم الحلم. فهذا الاسقاط النجمي الانسان يمشي لهذا العالم ديال الاحلام بواحد الشكل واعي، ويحلم بالاشياء اللي بغى ويحققها في الحقيقه من ذاك العالم الموازي. فهذا هو بشكل عام تبسيط بكل بساطه الاسقاط النجمي. يعني الانسان هذا الشيء ليس خزعبلات وليس اي شيء من هذا القبيل. بطبيعه الحال هذا الشيء داخل في عوالم اخرى تكلمت عليها في داشيت سكول، في مخلوقات اخرى، في الجن، في الملائكه، في الاموات. هذا عالم اخر. فهذه فقط واحد الفيديو تبسيطيه لما هو الاسقاط النجمي. ما هي ابجديه الاسقاط النجمي؟ بكل بساطه من علوم النفس، من المنطق البسيط، من المسائل بهذا الشكل هذا. والاخوان بغيتو تعرفوا اكثر على هذه المسائل هادو صراحه معلومات شخصيه ديالي انايا، ربما ما قلت انا كنت درست البرمجه اللغه العصبيه، علوم النفس، المسائل. فهذه واحد الخلاصه اللي استنبطت بطبيعه الحال من هذه المسائل هادو، وعطيت واحد نعتبره واحد الشيء جديد ربما ما قلت انا في هذا الشيء ديال لا بروجيكسيون استرال، اسقاط نجمي، استرال بروجيكشن. هذا هو اللي كاين. يعني بغى بنادم فريمون يعرف هذا الشيء يمشي يقلب على البرمجه اللغويه العصبيه، على الخصائص السمع، خصائص البصر، خصائص الاحساس، يلقى ان هناك واحد الخصائص لكل حس. وهنا باش كما قلت لكم الاسقاط النجمي، فهاد لا كاليتي ولا هاد نسميو هذا الميزه ديال التجربه، فهي اللي تتحدد ولا كتخلي هذا الحلم، نعتبره حلم من هذا الخيال الخلاق كما قال ابن عربي في واحد الكتاب ديالو. هذا الخيال ديالنا تنعيشوا هذه التجربه كواحد بطل في الحياه ديالنا، في الفيلم ديالنا، تولي حقيقه. تبارك الله عليكم. نتمنى ان الحلقه عجبتكم، نتمنى ان اللغه العربيه فصحى شيئا ما، وحتى نشوفكم الاخوان. حنا ديما معكم. تبارك الله عليكم. داشيت.